تبارك الله عليكم وتحياتي لكم بعيد الساكن. ان شاء الله هذا النهار هذا الاخوان، بعد ما جبنا ديك الجولة البارح، اتصل بيا واحد من عندي، اتصل بيا قبل غير مشيت الاخوان مع السيد الاول affaire في ديك الجملة الاخرى. غادي نمشيو نشوفوا جملة اخرى عاوتاني الاخوان، فيها حمام مصاصي ديال السما. غادي ندير غير حمام مصاصيه ديال السما وفيها كيجان كالعاده، جملة ورشه. ان شاء الله نمشيو نشوفوها ونشوفوا لها فدينا معاه. هي هذيك ما فداتش الاخوان، غادي نصورها له. اللي بغى شي حاجة من تما مرحبا. تحياتي لكم الساكن، تبارك الله عليكم. ما كاينين كاع من اللوز. بالنسبة لهذيك الجمله، ها هي ان شاء الله. هاد كرتون، تا واحد الكرتون، واحد ال cage ديال ثلاثة الطبقات، وهذا عاوتاني لاصق فيه fixé ثلاثة ديال الطبقات. ها البياسات، ها هاي طلقوا طلقوا هاد ال grille. طيب، ها انتوا داك الزرق الزرق مشى. درك يطلع درك. ها انتم، هذا فيه couleur بحال الكربون. غادي يطير درك. ها انتم بياسات كاع راه لكم غير كيجا، راهم بياسات عاوتاني فراهم واقف. ها داك ال grille زوين تا هو يطير. غادي يطير، غادي يطير. يلا démarrer démarrer نتولعو. ايوا نتوقع بوطه تبارك. والله لا راه عاد مريض، والله الا قلت شي واحد. ايه ذكر، ايوا نتوما زركش شو هاد ماشي. ان شاء الله راه مع الطايرين ما بغاوش هذا يطيروا، ولا يمكن بانهم في البداله تقال ما يطيروش. تقالي تقالي طار فوق الحل. هذاك ال grille بارك ياك ما هو غادي يمشي ليه. يمشي ويجي. سبحان الله مشى الله عليكم. المهم بعد ما شفتوا البياسات اللي كانوا يطيروا ما شاء الله، البياسات هادو رحنا ديناهم على الصديق الله يسخر. ها انتم الاخوان كيجان، هاد كيجان fixé الاخوان، هادو ما كيديمونطاوش، هادو fixé. هذا طوله لاصق ثلاثة ديال الحبات. ها انتم ما شاء الله تبارك الرحمن صاصيين. انا دينا هاد البياسات راه دركا قريبه تغربها مع الحمام ديالو يطيروا. هادو راكم شفتوهم ملي كانوا يطيروا. ها هما الاخوان بالنسبة اللي باغي الكوبله ديال النصاصي، ها هما الالوان هادو كاملين يطيروا عنده، هادو كاملين هاد البياسات يطيروا. شو هاد المزرقت هذا، شو هاد الدفليه هادي باينة فيها خطيرة. شو ها انتم، شو التمنقيره ديالها بحال الفعل، وهي نصاصيات صوت. شو هاد القهوة تبارك الله، شوف يا راه مضبه يا صاحبي، عندهم يطيروا ولكن الحمام لها مضبه الحوايج. المهم الاخوان دينا هاد ال cage، دينا هاد ال cage ودينا هاد ال cage، وهاد ال cage هذا راه ما عنديش فين نديرو. الاخوان اللي بغى يديه في وجده هنايا نعطيه النمرة ديال الدري يتواصل معاه. هو حتى هو فيه ثلاث طبقات وبالجراير ديالو، يتمشاو الجراير بجراير وبالطابله ديالو. المهم اللي بغى يديه عارف سكسف عليه، راه مغطيه مريقلو. ها هما ثلاث طبقات، وهادو ان شاء الله راه غادي يجيبهم ليه هو، راه غادي يجيبهم ليه للدار غدا ان شاء الله، يجيبهم ليه للدار. هادو هاد البياسات وزدنا شي كادويات معاهم. صافي الاخوان، يلا تبارك الله عليكم. حنا فوق السقف، شوفوا راه حنا السطح فين راه حنا فين حنا طالعين مع واحد السلوم. طلبوا الله نهودوا غير بخير وعلى خير، ما نتهرسوش في الهود. شو واحد الشنيبرات تبارك الله راهم طالعين له هنا، شوف الله يسخر فيهم كاربونيرو مع الدفلي الله يسخر. الصديق عنده هاد الكيجان هادو dépannage الاخوان، يعني اللي بغى dépanner ولا يديرهم شماشه ولا راكم عارفين. كاين اللي مسكين على قد الحال يبغي cage على قد الحال الاخوان، هو بحال هذا راه مليح nettoyage réglage هذا نتاع الزواوش. عاوتاني هادو راه خاصهم الصناوه، كاين هادو اللي خاصهم الصناوه اللي بغى يديباني، باش راكم عارفين الاخوان. شوفوا الريش، كاين اللي بغى يديرهم في الكيجان الاخوان. هذا الريش هذا راه ما واش غادي نقول لكم. راه الله يحسن العوان الجواري اللي كيكونوا حدانا ملي كيكونوا ربي الحمام، راه الله يحسن العوان. راني حتى كملت الفيديو راني وليت الاخوان طلبت لكم. المهم راه باغي يقلع هو هادو ديالو، راه باغي يقلع. وهاد ال cage راني قلت لكم، هاد ال cage ها هو بيبانو، مسائلو، بحوايجو، ها انتوما، فيه ثلاث طبقات، بالجراير ديالو، بالطابله ديالو. وكاين هذا الاخوان عاوتاني، اللي بغى عاوتاني يديه يفرد فيه ولا ها هو راه تا هو به بالبلع. راكم عارفين الاخوان، كاين اللي كل واحد وال budget ديالو، الواحد يدير اللي قده. راني وريتكم الاخوان. صافي الاخوان، هادوك راهم تمايا تا غدا وجيبهم لي هو، خلصوا في الامانة ديالهم، جيبهم لي طالطا، الله يسخر. ها راه زادني هاد الكوبله هادي الحضانه، ها كان مخلط ما نعرفش فيه هذا والنشوة نحب نبيض، زادهم لي تما، خليهم في ال cage تاع غدا ان شاء الله ويجيبهم لي. راه منيطويهم هذا، راه مريطوي الكيجان، ها مريقلهم. ها هذا طوله الاخوان، هذا راه طوله، شفتوا مبلع. وهذا فيه الطولة غير هنايا، تفيكسا في الحيط، دير فيه بياسات يجيو ما شاء الله، الله يسخر. احنا درك هاودين الاخوان نهودو في واحد السلوم، نوريكم السلوم اللي حنا طالعين فيه كي داير. خليوه هو تشوف السلوم. شوف، شفتوا السلوم؟ شو واحد اللوحة فين انا من جيت طلعت هي طارت، ها هي شفتوها. نطلب الله، شفتوا الحمام واش يدير؟ يلا الله يسخر الاخوان، اللي بغى شي حاجة مرحبا. فالاخوان اللي بغى شي حاجة مرحبا، تحياتي وتبارك الله عليكم الزكي وبيس عليكم من هاد العتبة هذه عاوتاني، تحياتي.